السؤال التاني بيقول انا عايز التحاليل المسؤولة او اللي احنا ممكن نطلبها في حالات النحافة. خلينا نفكر مع بعض بشكل سريع. هو معظم التحاليل هي ممكن تطلب في السمنة او تطلب في النحافة، لان اضطراب الهرمونات ممكن هو اللي يسبب السمنة وهو اللي برضه يسبب النحافة. فخلينا نتكلم بشكل بسيط. اول حاجة السي بي سي او تحليل صورة الدم، لان صورة الدم هي ممكن تعكس الانيميا. الانيميا ممكن تسبب الحديد، والانيميا وكرات الدم الحمراء هي اللي مسؤوله عن عمليات الحرق وعمليات نقل الاكسجين، فبالتالي لو حصل فيها نقص او عجز ده بيقلل الحرق في الجسم، فبالتالي بيسبب التعب والاعياء والاعراض بتاعه الانيميا. زائد ان هو برضه بيسبب، ممكن يسبب نحافه وبرضه ممكن يسبب سمنه، لان هو بيقلل الحرق بشكل عام. فلو انت عندك نحافه مش هتبقى عايز تاكل، لو انت عندك سمنه هيبقى حرقك قليل. فكده قلنا اول حاجه السي بي سي، وممكن تحاليل الحديد والفيريتين في الجسم. التحليل اللي بعد كده ممكن نتكلم عن تحاليل الهرمونات. هرمونات زي الجروث هرمون، زي التستوستيرون، زي الهرمون الغده الدرقيه، وده اكتر واحد مشهور من ضمن الهرمونات بتاعه النحافه. ان نشاط الغده الدرقيه بشكل زياده ده من اكتر الحاجات اللي ممكن تسبب النحافه. زي بنقيس التي 3 والتي 4 اللي هم تطلق عليهم هرمون الثايروكسين، وبنقيس حاجه اسمها التي اس اتش اللي هو الهرمون المحفز للغده الدرقيه. فاحنا بنقيس التي اس اتش الهرمون المحفز للغده الدرقيه، والتي 3 اللي هو الاكتيف بورت او اكتيف فورم بتاع الثايروكسين، والتي 4 اللي هو يعتبر شكل مبدئي لهرمون الثايروكسين في الجسم. فلو في زياده في التي 3 والتي 4 يبقى كده احنا عرفنا ان في زياده افراز الغده الدرقيه اللي ممكن تعمل مشكله النحافه. طبعا برضو اضطراب زي ما احنا قلنا، اضطراب باقي الهرمونات، معظم الهرمونات ممكن تسبب المشكله دي. فبالتالي احنا ممكن نلخص الموضوع ان احنا قلنا سي بي سي الحديد وتحليل الفيريتين بتوع الحديد، ممكن نقول هرمونات الغده الدرقيه. لو جينا بقى للكلام بشكل موضوعي اكتر او بشكل في الجهاز الهضمي اكتر، هنتكلم عن الهرمون بتاع تحليل البراز. تحليل البراز هيبدا يطلع لي لو في سوء هضم وفي سوء امتصاص، في لا قدر الله بيض بتاع دود او في فطريات في الجهاز الهضمي، وبالتالي تحليل البراز ده برضه ممكن نطلبه. يعني احنا ممكن نلخص الموضوع: تحليل الغده الدرقيه، تحليل البراز، تحليل الانيميا، وصوره الدم.